مساء الخير على كل متابعين قناة ميكانيك الصعيد. فيديو النهاردة عن الأخطاء الفنية بتاعة الكهربائية. وسامحوني الكهربائي اللي بيخطئ خطأ جسيم زي كده المفروض ما يتقالش عليه أساسا فني ولا يتقال عليه كهربائي أو يلقب بكهربائي تحت السلم. سامحوني، أنا عملت قبل كده فيديوهين على عك الكهرباء، فالفيديو النهاردة الثالث على عك الكهرباء. واللي خلاني اعمل الفيديو بتاع النهارده عربيه واحد صاحبي. العربيه كان فيها عطل في طرمبه البنزين في التانك ورا. فحصت الضفيره وعرفت ان الضفيره فيها شياط وفاصله الطرف الكهرباء اللي رايح لطرمبه البنزين. بعد ما اتاكدت وصلت وصله مباشر من البطاريه لغايه الطرمبه ورا عشان خاطر اتاكد ان الموضوع في الضفيره. لمست اشتغلت معايا طرمبة البنزين، بس السلكة في ايدي سخنت. انا بحب التخصص. قلت لصاحبي خد العربية، جر العربية بعربية تانية ووديها للكهربائي. نظرا ان الكهربائي الكويس بعيد عن المنطقة اللي احنا فيها، استجرب كهربائي مجاور للبلد. الكهربائي بدل ما يشوف له الغلط فين بالظبط، لا، عمل له كوبري غير السلكه اللي هي فاصله، اللي هي سايحه اساسا، عمل له كوبري جديد غيره. انت كده ما عالجتش الموضوع ما زال قائم، لان انا لما حطيت السلكه المباشر من البطاريه لطرمبه البنزين سخنت السلكه في ايدي. يعني في مشكله في الطرمبه نفسها، في ضفيره طرمبه البنزين في مشكله ما زالت قائمه. انت ما عالجتش موضوع. بعد ما اتصلحت العربيه عند الكهربائي وعمل لها الكوبري، مشوا بالعربيه في نفس اليوم اخر النهار طلع شياط من ورا الكرسي الخلفي، شياط جامد، دخان كسر العربيه كلها من جوه. الشباب اللي هم جوه العربيه كل اللي قدروا يعملوه انهم ينقذوا نفسهم من الاختناق. نزلوا من العربيه من شبابيك العربيه، والعربيه ولعت. هتشوفوا الفيديو حضراتكم. ادي الفيديو. زي ما حضراتكم شفتوا الفيديو، هل ده يرضي حد؟ هل ربنا يرضى على اللي حصل ده؟ انا كميكانيكي وانت ككهربائي احنا مسؤولين على ارواح في العربية. انا عامل القناة دي لخدمة الناس، واعمل واقدم كل حاجة ترضي ربنا عشان خاطر سلامة الناس اولا، وعشان خاطر اموال الناس ثانيا. القناة دي في خدمة الناس، اولا سلامتهم، ثانيا فلوسهم عشان فلوسهم ما تتهدرش على الفاضي من اخطاء فنيين، ثالثا وده الاهم لانقاذ الناس من على الطريق. يعني انا قبل ما افكر في نفسي في القناة دي، قبل ما اخد فلوس من ورا القناة دي، انا بفكر في الثلاثة دول، ان انا احافظ على سلامة الناس، ثانيا على اموال الناس ما تروحش بالهدر مع الفنيين المخطئين، ثالثا لانقاذ الناس من على الطريق. لان انا جاتني تعليقات بتقول لي انا كنت عطلان في الطريق وبسبب ربنا اولا، ثانيا فيديوهاتك انا عرفت امشي من على الطريق. فيا ريت يا ريت لو انت عندك حرفة او عندك فنيات، يا ريت تتقنها، يا ريت تراعي ضميرك فيها. لو انت راعيت ضميرك فيها اولا ربنا هيزيدك، ولو
تهاونت او قصرت من غير ما تاخد بالك انك انت مقصر، ممكن ربنا يسترها معاك عشان انت ما كنتش عايز تعمل ده، ما كنتش عايز تقصر في النقطه دي، لانك انت اساسا امين. لكن انت ما عندكش امانه، ادي النتيجه. لك ان تتخيل ان العربيه دي فيها اطفال، فيها نساء، كانت فحموا، كان بيجوا يسامحوني زي الفراخ المشويه. هل لو الكهربائي بيتفرج على الفيديو ده، هل ده يرضيك؟ هل يرضي ضميرك؟ ما اعتقدش. طب لو ده ما يرضيش ضميرك، يا ريت تراجع على شغلك، يا ريت ما تتكلش على الصبيان اللي معاك، يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت. يعني علامات حجج يا ريت تتلاشاها انت. نقطة زي دي، كهرباء فوق التانك، كفيلة تعمل قنبلة. يا ريت ما تتكلش على صبي معاك، تشتغل انت بايدك وتشتغل صح، تشتغل تعالج الموضوع صح. دي مش اول حادثة معايا، دي مش اول حادثة، في حادثتين غير دول. عربية تويوتا كورولا، وعربية الانترا 2010 اتش دي. الالنترا يا دوب السواق نزل منها سجرت كلها بالكامل، جزاز وبيبان، واتفحمت، ما طلعش منها حاجه، اتوزنت كلها خرده. ده الكيا الشوما اللي انا بتكلم عليها دي 99 فضل منها الحوض باكمله، ما اتلمش، بس الصالون كله اتحرق، الصالون كله ما طلعش منه حاجه. انا مستاء من اللي حصل في العربيه الكيا الشوما دي بتاعت صاحبي. فيا ريت الفيديو ده عشان خاطر الفنيين اولا يراعوا ربنا في الشغل، ثانيا عشان اصحاب السيارات. انت كصاحب سياره رايح بعطل فني في الكهرباء، يا ريت عينك على عربيتك. واي كهربائي يقول لك سيب العربيه وامشي، ما تسيبهالوش، عشان عينك تبقى على اللي حاصل، لان انت واسرتك نظير سلكه تشيط في العربيه. اتمنى السلامه لكل الناس، ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمني بلايك، ولو انت اول مره تشوفني في القناه ما تنساش تعمل اشتراك وتعمل شير لاصدقائك. ويا ريت لو عندك اصدقاء مش جيدين في الحرفه تشير لهم الفيديو ده، نصيحه مني. شكرا لكل المتابعين.